السلام عليكم اعزائي المشاهدين. في هاد 2500 متر عندك الفيلا 100 متر rez-de-chaussée وال premier بال terrasse كيما كتشوف معايا. عندك البير العمق ديالو 140 متر، la fosse septique، كراجات ما مسقفينش، دايرة كاملة بالسور كيما كتشوف معايا. عندك البومبه ديال ستة الخيل حتى كتسمع فيها خدامه، الماء ما شاء الله موجود. كنبعدوا على جديدة 12 كيلومتر. مرحبا بكم. على بركة الله كندخلوا من الكودرون 200 متر كنلقاو هاد 2500 على piste ديال 10 الامتار. l'entrée هي هادي، الفرصاده هي هادي كاملة حتى البيت ديال البير. عندك الكراجات هما هادو مقابلين مع المدخل. الفيلا هي هادي 100 متر، عندك ال rez-de-chaussée وعندك ال premier étage بال terrasse. الحدود دايرة بالسور كاملة حتى البيت، وجاية حتى الباب الصغير والباب ديال l'entrée الكبير. على بركة الله غندخلوا دابا نشوفوا الفيلا من الداخل 100 متر. عندك la fosse septique هي هادي la fosse septique. اجي بعدا نشوفوا الماء ديال البير نصوروا لكم وندخلوا نشوفوا الصاله ديال الفيلا 100 متر. الماء عزيزي المشاهد ما شاء الله ها هو حلو. مرحبا بك في اقليم دكاله. الباب موجود تبارك الرحمن، الماء موجود، ها هو ال tuyau جاي من البير ما شاء الله. تواصلوا معايا للمزيد من المعلومات على هذا العرض هذا ديال هاد 2500 على الرقم ديالي 06 53 07 04 90 او 06 73 42 61 91. يلا نشوفوا فيلا من الداخل 100 متر. عندنا التراس، عندنا واحد la sortie من هنا باش دير ال piscine ديالك عزيزي المشاهد هنا ولا لهي devant. عندنا une sortie اخرى derrière الفيلا هنا. البنية على حقها وطريقها. هنا كتلقى شجر الزيتون الحجم ديالو هو هذا، وبعض الشجيرات ديال الرمان لهيه القدام. على بركة الله كنلقى تيراس في ال rez-de-chaussée هو هذا، ال rez-de-chaussée طالع على الارض بربعه درجات. كنلقى espace ouvert هنايا صالون. هنا القبلة الشمس والاضاءة و la chaleur من تما. عندنا ال chambre الاولى على اليسار حتى هي ب les vitres على التراس، قبله فيلا semi-finie كما كتشوف. l'installation ديال الضو دايزه ديال الماء. هذه la salle de bain كبيرة. coin تحت الدروج premier étage. عندنا صالون اخر double salon هنا على اليمين واليسار. عندنا sortie من هنا و sortie من ليه. مساحة كما قلت لك 100 متر عندنا في ال rez-de-chaussée و100 في ال premier étage. على بركة الله الطابق الاول. اذا في الطابق السفلي عندنا غرفة، ثلاثة الصالونات، salle de bain. هنا تيراس ما شاء الله كبير. عندنا salle de bain، الكوزينة عزيزي المشاهد كاينه لتحت، ماشي هذاك الصالون. في l'entrée على اليمين كاينه la cuisine. هنا عندنا جوج الغرف كبار. salle de bain وال terrasse كبيرة. منظر جميل من هاد البلاصة هادي، من هاد التراس. هنا هاد الفيلا هادي مع الارض ديال 2500 متر جات في مكان مرتفع عزيزي المشاهد، موقع استراتيجي. la cuisine هي هادي على اليمين، هادي بلاصة. donc هنا في rez-de-chaussée عندك chambre، جوج les salons، cuisine، salle de bain. اذا عزيزي المشاهد، القيمة المالية ديال هاد 2500 ملكية بالفيلا بالرخصة ديالها 100 متر. نزيد نشرح لكم اكثر على بالنسبة للفيلا، 100 متر في السفلي بلا هاد التراس هذا، والفوق في ال premier عندنا اكثر من نص اللي بني على التراس. القيمة المالية هي.